عودناكم على shopping هين وسريع على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. مكفين نطلع عليكم يوميا مع اصنافنا الجديدة المختلفة والمميزه، العملية لكل شخص منا، والاهم انها very high quality. وين ما كنتوا عم بتتابعونا اختاروا ال item يلي بهمكم، اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. Trusty Cane هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس 60,000، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شيء منه قادر يعمله. رح لكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، بيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوء متحرك لفوق ولتحت. ثالثا بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها أهين وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة للأشخاص الكبار بالعمر، لأن على الأكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتحصلوا على Trusty Cane ب 60,000 ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير، عذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibro Belt الجديد انحلت هالمشكلة. Vibro Belt كتير قوي وسريع وبيبرم موتوره بسرعة تيعطينا النتيجة يلي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها، شدد عضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب إنه يكون عنا إياه. Vibro Belt فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV أو نحن وعم نقرا بالتخت، حتى نحن وعم نسمع موسيقى وبحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibro Belt فيكم تحصلوا عليه ب 132 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان عبر الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. في كتير أوقات بيصير عنا أوجاع بالمفاصل أو حتى بيصير في أصوات بالمفصل لأنه بيكون الغضروف منشف. الحل هو Reflex Cream لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة. الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. قبل ما تجربوا كل الحلول جربوا Reflex Cream لأنه طبيعي 100%. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب 68 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. Veggie Plus mixer منقرة على الكهرباء، بتنقر كوسة، باذنجان، بطاطا، بندورة وكل أنواع الخضرة والفواكه يلي بتخطر على بالكم. مزودة بزر لتخفيف وتسريع عملية النقر، ومزودة كمان براس تاني هو عبارة عن ميكسر أو خلاط يستعمل للجاتو، كاسترد، sauce blanche، أومليت، مغلي وإلى ما هنالك من استعمالات بدها خفق وتحريك. فيكن تحصلوا عليها ب 52 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. إذا شعرنا فريزة وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأن إجينا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Velform brush هي سشوار وفرشاية بنفس الوقت، يعني بتطلع هوا وبنفس الوقت بتمشط. هي على الكهرباء ومصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي ونخفف الهواء والحرارة مثل ما بدنا، ومنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Velform brush بتقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 72 ألف ليرة بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا منحب ناكل تبولة، بس منعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما إلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما بينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل مكسرات، وحتى الجزر بتقطعه لشقف صغيرة من دون أي مجهود. بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 second تبولة مكفولة لمدة 2 سنين، وفيكم تحصلوا عليها ب 52,000 ليرة. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.